لل centre. بزاف الناس كي تهضر على الحراش تهضر على ليو اس ام ام سي، ليو اس ام اش. L'ancienne appellation. L'ancienne appellation. تهضر على الكحله، الكحله تاع الحميدي، الكحله تاع بوعمره، الكحله هذا الفريق اللي كان ينتبع، اللي كان يلعب en D2. نولوا لي كاش نهار، ولكن في الحراش ما كاينش غير الكحله. كاين الشهاب. وكاين الشهاب، يعطيك الصحه. الكرح هذايا الشهاب، il a été créé en 62 وين دار fusion مع le Red Star Algérois. سي رشيد، y avait monsieur Bonifici اللي داروا la fusion وين الكرح اللي هذا الكرح لعب فيه بوريشه الله يرحمه، لعب فيه بنتي فور الله يرحمه، لعب فيه ماوش، ولعب فيه لولو سلال اللي عرفته، اللي était dentiste، كان صديقك الله يرحمه، ولعب فيه حتى général لاماري اسماعيل الله يرحمه، il a été un excellent joueur في الكرح. هذا الشهاب لعبوا وين وصلوا niveau de la régionale، وين طاحوا غبروا حتى لتحت وراهم يلعبوا. حنا نقولوا le maire تاع الحراش، نقولوا له اعطوا لهم اليوم الحراش هذه المدينة العريقه، نحيت لهم زيفاغو، نحيت لهم tous les stades، خليتوا ستاد تاع المحمدية qui appartient à l'APC تاع المحمديه، كاع الناس يضربوا عليه. حتى الانتصار راح، حتى اليوم ستاد تاع المحمدية de 62. Il n'est pas homologué. Monsieur Lavigerie عطى لهم un don المحمدية qui n'est pas homologué، ولعبوا فيه JSK. الحراش قالوا ما تلعبوش، n'est pas homologué. ولكن à partir de là نقطعوا الناس كما يقول لك، نقطعوا من الحراش ونروحوا لمازلا. تعرف مازلا رشيد؟ مازلا البحر وين بناو الهيلتون، وين كان بعض العصابات تداو الترابل تما، كانت تماتيك وين كانت زمان les pères blancs، غير تقطع كذا كثر على المازلا، مازلا نروحوا تخرج لرويبه، le grand ward رويبه.